هل في حاجة تانية ممكن تأثّر على نجاح الزرعة وفشلها؟ طبعًا لو إحنا استخدمنا نوع زرعة كويسة، غير أمّا أنا أستخدم نوع زرعة تكون يعني مش مستوى كويس، ده هيأثّر جدًا على تكوين العضم حواليها. إذا نوع الزرعة اللي إحنا بنحاول نستخدمها تكون حاجة معمول عليها أبحاث طويلة المدى، مثلًا 10 سنين، 15 سنة، بحيث إنها تكون من النوع اللي بيقدر يحافظ على العظم حواليها. الحاجة التالتة ودي مهمة جدًا هي مهارة الدكتور إنه يقدر يعمل الزرعة في المكان مضبوط والجراحة بشكل مضبوط. ده بيأثّر جدًا على نجاح أو فشل الزرعة، بل هو ممكن نقول عليه هو العنصر الأساسي في نجاح أو فشل الزرعة. حاجة تانية هي نوع اللثة حوالين الزرعة عاملة إزاي؟ هل اللثة بتاعتي بنقول عليها keratinized والّا non keratinized؟ السمك بتاعها كويس والّا لأ؟ لإن ده هيأثّر عندي على الزرعة في المدى الطويل وعلى الجزء اللي هو خاص بالجمال، وده هنتكلم عليه في الفيديو اللي جاي إن شاء الله.